اهو. محمد اخويا عامل ايه؟ الحمد لله. كفيت ولا لسه تعبان؟ لسه في الكحه، لسه. اولا يا ابني انا مش هقول لك الا ربنا يشفيك ويعافيك ان شاء الله، مش عشان خاطر حاجه، عشان خاطر تلم اختك ام شفايف طلقها علينا ده اهي. الطبق العلاج اللي جبناه ده شربته كله، ما عمليش حاجه بجد؟ خلصت كله بجد؟ بجد ولا لا والتشنجات لسه بتجيلك؟ كل امتى مثلا تيجي في يوم تقعد شهر واسبوع تروح راجعه تاني. ماشي. كلمتين لوجه الله، تاني كلمتين لوجه الله. المنظر اللي فيه ده اصلا، اللي انت فيه ده ما ينفعش. تاني حاجه عيب عليك انك تستغل اخوك، شكله طيب اصلا، في حوارات زي كده، وتقعدوا تنشروا فيديوهات وتعملوا فيديوهات كده. ربنا يشفيه، ربنا يشفيه يا رب.